نرحب بضيفنا الفنان فيصل الراشد، نقول لك يسعد لي مساك. يا مساء الورد. ومطول غيبات جاب الغنايم. الله يسعدك طول عمرك. الغنايم طبعا انتم ما يحتاج. لا بالعكس، وجودك اليوم ومشاهدين الكرام، في البداية أحب أرحب فيكم. طول عمرك. دكتور طالب الأخت أسرار، حياك الله. وأرحب بالمشاهدين، وأتمنى إن شاء الله أن تكون سهرة سعيدة يا رب. إن شاء الله أكيد في وجودك إن شاء الله معانا منورنا أكيد اليوم في برنامج عسيف. لكن قبل لا نبلش خلينا نشوف سي في مصغر لفيصل الراشد، نرجع لكم. يمكن فيصل كنت مبتعد نوعا ما ومقل في ظهورك، وبهذا الهدوء اللي عرفناك فيه وما زلت موجود بهذا الهدوء. نسأل الله يحفظك. يمكن سمعنا بتغرير من التسعينات، بس انت بديت صغير. التسعينات؟ اي وين التسعينات؟ لحقيقة تو 26 سنة عمري. اي التسعينات؟ لا غلطانين. متى بديت بالغناء؟ تبي صج ولا ولد عمك؟ لا صج. اوكي. الصج بديت سنة 96. حلو. تسعينات يعني؟ إيه. أنا قلت الصج ولا ولد عمك؟ بس بديت كنت يعني يمكن في يعني كنت صغير بعمرك. تقريبا اي كان عمري يمكن 18 19 سنة. صحيح ما شاء الله. يعني بديت بصج بعمر صغير، ولكن قدرت ان انت تصيد الجمهور شنو يبي من بدايتك. الغيبة كانت شوي متذبذبة مثل ما يقولون. شو اللي يغيبك عن جمهورك فيصل؟ والله بكل صراحة أبوي الله يطول عمره. الله يطول عمره. طبعا سمعنا انه مر بوعكة صحية. اي أصيب في جلطة في القلب. ما يشوف شر. وخضع لعمليات جراحية ولله الحمد. أجر وعافية إن شاء الله. يعني طلع بصحة وعافية. أنا طبعا ما عندي أغلى من والديني. أكيد طبعا. ويمكن ايضا سمعنا ان اتجهت صوب البزنس والعمل الخاص. اي فعلا يعني شويه، يعني شيء من الاشياء اللي شوي بعدني عن الفن هو بزنسي الخاص يعني. اي نعم. وين رحت صوب شنو؟ بعيد عن الفن؟ ايوه بعيد حيل، مطاعم وشيء. الفن ما قام يطلع؟ لا والله هو يعني شوفي الفن انا بالنسبه لي يعني ما دخلت الفن يعني عشان ادش فيه عشان بزنس او شيء. لا انا داخل الفن هاوي عشان اقدم فن فقط يعني. ولا الحمد لله مغنين يعني عن البزنس بالفن او شيء بالفن، الحمد لله والشكر. يعني يمكن في بداياتك قدمت شيء على مزاج الشباب وحبوك من خلال الالوان اللي قدمتها. اليوم بالمطاعم ايضا قاعد تقدم شيء حق كروش الشباب. والله كروش الشباب ما شاء الله يعني ما يحتاج لهم شيء جديد يعني. اي نعم. تعرف انت ما شاء الله شباب. بس الناس الحين صارت ذواقه بالاكل من عمرهم اصلا، خاصه الكويت. صحيح. الكويت يعني حتى الخليج كله. انا طبعا صحيح سافرت كل الخليج تقريبا يعني. فدائما يقولوا لي هالموضوع، مطاعمكم غير. صح. تنافس شيء غير طبيعي. صح. افكار غير طبيعيه ما شاء الله. يعني احنا لما نروح الكويت اهم شيء يعني نزور الافنيو والمطاعم. اي طبعا اكيد. صح تميزنا بهالشيء احنا. صح. عاصمه نعم. وهذا شيء حلو ان احنا متذوقين للفن ويمكن الناس متذوقه هم للمطعم. احنا اليوم نبي نعيش شوي معاك هذا الفن ونتذوقه بشكل مختلف مع فيصل الراشد. شو تسمعنا؟ هاي اعطيتك اياها ديباجه عشان ما تقول ام الحين. لا بالعكس، اللي تبونه والله اللي تامرون عليه. انا ما ادري يعني تبونه على ذوقك. على ذوقي. اوكي. انا اتفائل لما يكون فنان جاي معاه عوده صراحه. جرب المايك. والعوده اهم شيء طبعا. اليوم الخياط زعلان، يقول يعني مطرب جايني وما اتشارك معاه. لا بالعكس، يعني اذا حس ان الطبقه نفس طبقته يعيش.
حتى غلاي اللي أخبره تحول، واشوف حتى الشوق في نظرك مات. مليت من قلب يحبك ويسأل، واكبر دليل انك نسيت الذي فات. تدور الزلة تبي تروح تزعل، ما عاد لك خلقي ولو بس لحظات. الله يا الدنيا الله يا ول، تشتاق لي توله علي كل الأوقات، تشتاق لي توله علي كل الأوقات. حبيبي الله يسعدك. فيصل يمكن المطربين كثار، لكن أصحاب البصمة الصوتية المميزة قلة. صحيح. ودائما النقاد يقولون، نقاد الفن يقولون المتميز بالبصمة الصوتية المختلفة هو من يعني ينجم. عشان كذي احنا نشوف بالكويت أسامي المطربين النجوم ينعدون على أصابع يمكن اليد الواحدة. أنت اليوم صاحب بصمة مميزة، لكن ما استغليت هالشيء. لا بالعكس، هو مو الموضوع مو استغليت او ما استغليت، لا بالعكس انا يعني يعتبر وصلت يعني للعالم العربي. يعني قدمت فن حتى لو انا ما غنيته، يعني لحنت، صنعت، سويت اشياء وصلت للوطن العربي، دشت قلوب الوطن العربي. صحيح. اللي هي هذا اللي شايف نفسه، هذه أنا صنعتها والله الحمد. غنتها أم فاهد، أمسيها بالخير، أختي أحلام، ووصلتها للعالم العربي. يعني نقدر نقول فيصل تميز بالألحان أكثر من الغناء؟ هو ألحان أو إنه يعني عندك أغنية طيارة مثلا وصلت للعالم العربي والله الحمد. يعني أنا هو الموضوع أن أنا أشوفه بعيني، يعني لما أسافر مثلا لمصر أو أسافر أشوفها شغالة في كل مكان. بس حقيقة فيصل أنت مو مجتهد. لا أبدا أبدا، أنا كسول جدا. كسول. تعترف بهالشيء؟ ومزاجي فعلا. لا كسول إيه. وأنا على فكرة يعني حتى بطيء، يعني أنا قاعد قبل شيء بعذبي يقول هذا فيصل مثل ما عرفته ب 96 للحين. هذا فيصل، يعني يسأله سؤال بعد ربع ساعة يرد عليه. فما تغير أبدا. صح. يمكن أنت لأن أنت ماخذها من جانب ثاني، ماخذ الفن والأمور هذه كلها من جانب ثاني. أنا بعد بيقول يعني والدتك في لها علاقة مع شارع قلفة يقول. شلون؟ الوالدة الله يطول عمرها كل ما أسولف معاها يعني أندمج بسالفة فأفكر بشيء. إيه. تسرح. أسرح وأسكت. تقول لي ما شلعت قلبي، سولف كمل. قول اخلص. ها؟ إيه قول اخلص. أنا بقمة برودي. يعني. اسمع له طبع هذا طبع. إيه الحمد لله. وهذا طبع ترى زين الحين. حاليا؟ لا يمكن احنا شوي يتنرفز منه فيتغير الطبع. ما تشوفينا مو مشيب للحين اموره طيبه؟ لا الحمد لله. عكسك ها؟ فيصل يمكن من 96 للحين يعني 2019 ايش كثر تغير الفن، ايش كثر حسيت انا بروح لجانب ثاني، جانب خاص يعني اقدر اسميها الوفا ما بين الكل، الفنانين، الملحنين، الجمهور كلهم. هو بالنهايه فن يعني ترى مو حبيبه. الوفاء يعني لما تقول شخص والله ما وفى لي يعني، بس مرات الربع يوفون. ما يخالف، بس انت يعني انا اقول لك في ناس ممكن تحفر حق ناس الفن بشكل عام.
فالفن يعني انا اتكلم عن نفسي، انا اقدم فن وما انطر من الفن او اهل الفن. يعني نقدر نقول المصلحه الشخصيه لكل اللي يشتغلون بالفن تطغي على الانسانيه، الاخلاقيات، اخلاقيات المهنه، الصداقه. وهو بكل مجال، ترى مجالنا ومجالكم ومجال السياسي ومجال الاقتصادي وبكل مجال في الدنيا المصلحه هي السائده من الاخر. فبالنهايه يعني تلقى يعني المتربي واللي غير متربي، صح. تلقى الصالح والطالح على قولتهم. فالمتربي شرواكم قطه باي مكان، شرواك الطيب تلقاه متربي وتلقاه على صحيح طبيعته وعلى وما تغير لا ابدا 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 ما تغيره. نعم، يعني معناته قل الوفاء. وانت على قولتك قلت انا ما انطر من الفن شيء، انا اقدم وما انطر. اي ما يعني انا اقدم فن يعني، بس ما تنطر اذا في يوم من الايام انظلمت من احد ممكن يوقفون معك، ما تنطر منهم انهم لا بالعكس انا علاقتي في يوم من الايام تحتاجهم يردوا لك. لا بالعكس انا علاقتي بالفن وكل الفنانين وكل الوسط الفني علاقه جميله جدا، علاقه حميمه. انا يعني من عمر وياهم وبالعكس اواصل اي شخص ينجح. ممكن حتى هم يسمعوني دائما اشجع اي شخص نجح باغنيه، نجح في شيء، اواصله دائما. الف مبروك، هذا واجب يعني، وهذه يعني هذا شيء عايش فيني ما اقدر يعني. صحيح. فابد علاقتي معهم كلهم طيبه، فنانين وملحنين آمر دكتور اللي تامر اللي يهمك. ترى انا جدا سريع وياكم، قاعد اسولف لكم يعني سريع جدا سريع. انا قاعد اغني اغاني طالبينها مني قديمه. اي بالعكس القديم حلو. جمهورك ناطرك بالنهايه. تبون شيء لي ولا تبون شيء يعني؟ براحتك معك، احنا وين ما يمكن في اغاني انتم تبونها او شيء يعني عادي الموضوع. يعني لا تحرموني مثلا. ناسي لا شفت شلون انت ناسي كلام والله. وين اختي اسرار طلبت هذا اللي شايف نفس سوري طياره. فقلت لها خلاص حطيتوها انت ليش تغنيها؟ اللايف هناك اللايف يا نعم أهواه وذابحني على الردة أبي الشارة، وهو بس لو يسامحني أنا أرجع على الطيارة. نعم أهواه وذابحني على الردة أبي الشارة، وهو بس لو يسامحني أنا أرجع للطيارة. طيارة الطيارة الطيارة يا قلبي أنا من بعد ليلة أمس وشوقي اللي دم على بلا يا عمي عزة نفس أنا راجع له أنا من بعد ليلة أمس وشوقي اللي دم على بلا يا عمي عزة نفس أنا راجع له طيارة الطيارة طيارة. يعطيك العافية قواك الله. يعافيك ويسلمك يا بعد راسك. يعطيك العافية. الله يعافيك. فيصل يمكن قبل شوي سألتك عن الفن بشكل عام والوفا فيه، لكن الحين بروح للأغنية الكويتية. شلون تشوفها حاليا؟ تغيرت ولا لا؟ خصوصا أنت ماشي في خط للحين ما زال الفنانين الشباب ماشيين فيه نفس هالستايل. والله هو الأغنية لا ما تغيرت.
الاغنيه الكويتيه ما تغيرت، لكن الاغنيه الخليجيه بشكل عام كلها تغيرت. شلون؟ يعني صار اللون واحد. يعني انا قاعد اشوف اشياء ممكن يعني جديده قاعد تنزل، احس ان الالحان والافكار كلها واحده متقاربه. لا واحده مو متقاربه يعني. ايه بالضبط. يعني اسمع هذه بس الكلام متغير من هناك. ليش؟ لان انا كملحن اتكلم يعني وكموسيقي اميز اعرف. يعني الحين هذا يعتبر سلبي؟ لا طبعا ايجابي. لا طبعا ايجابي. ليش ايجابي؟ لان لما يدش شخص ويتميز بين اكيد التمييز راح يكون سهل جدا يعني، لان كلهم لون واحد. بس وين التميز راح يكون اذا كلهم لون واحد؟ بس الفرق الكلمات انا على قاعد اقول اذا دخل في شخص يتميز سهل انه يتميز، يعني مو شرط انه يسوي شيء يعني واو، لا يتميز غير عنهم يعني يكون مثلا يعني يدش يعني بشيء غير عنهم. يدش بكلام جريء مثلا. الحين قاعد نشوف في بعض المفردات شويه جريئه، فيهات تماشي الشباب او الجيل هذا. والله ممكن الكلمه يعني وتبرز الاغنيه مع انها ما تحمل جوده يعني عاليه من الفن. الحين حتى يعني لما تدخل في النت في اغاني كلامها يشدك. اسم الاغنيه انت ما سمعتها بس لما تدش طالع اسم الاغنيه اسمعها شنو هذه. الاسم مثلا يعني تشوف خاربه مثلا بدش خاربه شنو هذه خاربه؟ شوف شنو اللي مخربها هذه. اي شنو مخربها هذه؟ فهمت؟ فالموضوع التميز بالكلام ممكن. الالحان يعني اللحن مو يعني ما يتميز اكثر من الكلام. زين ايش رايك باللي يبوقون الالحان؟ الحين نسميها بوقه. لحن تركي، لحن يوناني، اجنبي. والله شوف البوقه احنا عندنا شيء في الموسيقى اسمه المازوره. مازوره او التيمه؟ لا التيمه اللي هو اللحن الجمله الميلودي. المازوره اللي هي تك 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 هذه مازوره. ف عموما يعني الى عنده لاربع موازير، يقدر يقتبس الى 4 موازير. هذا قانون موسيقي عالمي. اوكي. عنده يعني يقدر ياخذ لحن مني انا 4 موازير وما اقدر اقاضي. عجيب. اي فعلا. ما عندك حقوق عليها؟ لا مو حقوق، يعني المنظمه الموسيقيه العالميه عطوا يعني كأنه واحد يقتبس كلمتين من قصيده لشاعر. لا الكلام غير، انا اتكلم موسيقيا. انا اقول لك يعني كمثال مثلا يعني كشاعر مثلا كتب قصيده فيها كلمتين ورا بعض او 3 كلمات، ما يقدر يحج الشاعر يقول له ليش انت ماخذ مني، لانه هو ماخذه منه بيت او شطر. بالضبط. لو ماخذ شطر بالضبط خلاص هذا هو. يدخل فيه. يعني حتى بالفن احنا عندنا الفن يعني قالت مثال يعني 4 موازير اقدر اخذهم من اي فنان. تشوفها معقوله ولا يحتاج الى تغيير القانون؟ لا انا اتكلم لا معقوله جدا. معقوله. سويتها فيصل قبل؟ اني بوقت يعني؟ مو لا مو بوقت، هذا مو بوقه. استعد اذا عليك نقول استعد. الحين الدكتور يقول انا نسميها بوقه. لا بوقه اللحن كله كامل. انا اعرف الموضوع اذا تبون بوقه. والله بوقت يمكن بايق. لا محشوم. لا يعني الحين عرفنا، يمكن انا اول مره ادري ان ال4 موازير هي تعتبر عادي اقتباس طبيعي. هو الدكتور يقصد نفس اللحن بالضبط بس الفرق الكلمات. لا انا قلت اللحن كامل هذا شيء. اي هذا هو اللي قاعد يعني اللحن مثلا مع السولو مع الكوبليه مع هذا هذه بوقه رسميه يعني. انت عندك كم لحن ماخذينه منك؟ والله مركبين عليه كلمات ولحنك هو. ذكرني والله ما ادري شيء. يعني ما نتذكر بالضبط. هذا ترى مو وايد على فكره، يعني يمكن استاذ نايف يعرفني يعني. انا انشغالاتي دائما باشياء ثانيه ولا حتى دش بعيد عنهم. اي وبعيد. بس ما تتضايق اذا دريت انه واحد ماخذ لحنك؟ لا والله بالعكس، لا والله ما اتضايق.
شوف دام هو اقتبس شيء انا صانعه، فاول شيء اقول عليه بالعافيه. ثاني شيء افرح ان انا سويت شيء صح، وخذوه مثلا نجوم او خذا شخص معروف او مشهور او شخص موسيقي، فهمت؟ اقتبس مني شيء فانا استانس بالعكس. صحيح. بالنهايه انا اللي صنعته وانا اللي نزلته مثلا، وانت عارف. بس ماخذه بدون اذنك يعني شويه ثقيله. والله شوف، الموضوع انا عندي ترى موضوع انه يستاذن مني يعني، مو شخصي وايد. لا يا والله انت امورك طيبه يا فيصل. والله العظيم والله عايش اليوم ضيوفنا كلهم سليمين يعني ايجابي. لا والله ايجابي، انا جدا جدا ايجابي. ما يعني بالنهايه يعني مو شيء يعني مو شيء الاساسي في حياتك. صحيح يعني فهمت. صحيح. راح نستمر معك فيصل، واكيد راح نسمع اغاني اكثر، وما راح تكون بخيل وتسمع بس. في اعلان في شيء؟ في رايحين فاصل صغير وراجعين ان شاء الله. نرحب فيك مرة ثانية معنا فيصل راشد. قبل لا نبلش حواراتنا وسوالفنا نسمع شيء منك، ايش رايك؟ يلا. ايش تعملون عليه؟ خاف نطلب ونبوش. لا هذا اللي شايف نفسه. شنو طلعت صوت انا؟ سويت شيء؟ عادي مكانك تكسره بالعافيه. العود ولا لا المايك. هذا اللي شايف نفسه؟ يلا. انا شنو سمعت هذا اللي شايف نفسه؟ انت قلتي دكتور من اللي هذا اللي شايف نفسه ماشي ولا معبرني، يتلفت هنا وهناك ولكنه شايفني. هذا اللي شايف نفسه ماشي ولا معبرني، يتلفت هنا وهناك ولكنه شايفني. والله لا اوريكم فيه، والله انا ما خليه، والله لا اوريكم فيه، والله انا ما خليه. مو هو لعب وياي خلوه يتحملني. في القاهرة عالكورنيش قال من غيرك ما اقدر اعيش. دلوقتي ما بيعرفنيش ولكنه شايفني. لما التقيته بجدة شايل لي بيده وردة، يبغاني ابقى عنده ولكنه شايفني. والله لا اوريكم فيه، والله انا ما خليه، والله لا اوريكم فيه، والله انا ما خليه. مو هو لعب وياي خلوه يتحملني، مو هو لعب وياي خلوه يتحملني. الله عليك، يعطيك العافية. الله يعافيك. هالأغنية تميزت بصوتك وبصوت الفنانة الجميلة الملكة أحلام. اثنينكم غنيتوها بستايل أحسها مختلف وروح مختلفة، كل واحد فيكم كان شوي روحه مختلفة في الأغنية. بس أكيد يعني إن أحلام غنت أحسن مني. لا نجحت بالصوتين. الله يعطيك العافية ويسلمك من ذوقك. اليوم لما نقول فيصل الراشد أغلب الناس يحسبونك سعودي. يمكن صحيح. العلاقة ما بينك وبين الشعب السعودي غنيت لهم، حسوا الناس ان اللون اللي قاعد تقدمه نوعا ما يحبونه الجمهور السعودي،
اكثر من الجمهور الخليجي بشكل عام اذا بغينا نتكلم. صحيح. فعلا انا لما اسافر برا دائما يعني تصادفني هالاشياء، يسلمون علي. اي شلون الشرقيه وشلون شلون جده. طبعا هذا شرف لي طبعا، احنا كلنا اكيد، واحنا بالخليج واحد يعني اكيد ما يحتاج. صحيح. ولكن يعني انا عشت مع الجمهور السعودي والاغاني السعوديه تقريبا 17 الى 18 سنه. صحيح، عمر يعني. اي يعني، وبديت بدايتها كانت سنه 2000. كان القليل يغني، يعني في الكويت كانوا القليل يغنون، او ما حد غنى خبيتي يعني. صحيح. ايقاع خبيتي اللي متميزين فيه. اي طبعا ايقاع سعودي هو. ف خاربه هي الاولى طبعا. أي نعم. كانت في الايقاع الخبيتي. فقامت يعني كنت انطلب بالسعوديه بشكل يعني. فتقريبا عشت مع الجمهور يعني السعودي. قربك مع الجمهور السعودي اكثر من قربك مع الجمهور الكويتي نفسه. لا، اكثر من قربي مع الجمهور الخليجي غير السعودي طبعا يعني. وتميزت باغانيهم يعني. صحيح. غنيت لهم يا هل جده يا هل جده، غرامي زاد عن حده، ذبحني واحد فيكم خذ قلبي ولا رده. وغنيت اهل نجد، العين صامت عن جميع المزايين، والقلب عيا ما يبي غير اهل نجد، ما للاصيل الا بنات الاصيلين، الله يقطع عشقة ما لها جد. الله عليك. جميل. شنو سر حبك للجمهور السعودي تحب ان انت تغني لهم؟ والله هو يعني انا عشت بالسعوديه يعني. عشت تقريبا نص عمري بالسعوديه. يعني استقريت في المملكه. استقريت في الرياض. وغير هذا ان انا اساسا يعني علاقاتي يعني غير الفن يعني. علاقاتي الشخصيه يعني، وربعي صحيح. حتى علاقاتي في البزنس بالسعوديه. فقمت اتطور دائما حتى كعلاقات يعني. جمهوري صار سعودي، علاقاتي في البزنس صاروا سعوديين، اصحابي وربعي وصاروا سعوديين. حتى كلامي لما تلاحظ انت تلقى كلامي فيه شويه اقط سعودي واطلع كويتي. يمكن هذا اللي خلى اكثر الناس يحسبونك انت سعودي. اي بالضبط. صحيح. بس ليش عتبانين عليك؟ يقولون عتبانين علي؟ لا. يمكن مقل الحين، مو مثل قبل. لا ما اتوقع. انا عندي بس يعني بالسوشيال ميديا عموما حلو. جمهوري ما زال هو جمهوري. ما نقص، الا بالعكس زاد. وحتى في الانستغرام، حتى في علاقاتي مثلا الشخصيه ما اتوقع انه يعني. طيب وليش فسخوا عقدك روتانا؟ والله احنا قاعد نتكلم عن هذا الموضوع يعني فسخ العقد تم عن طريق الاستاذ سالم الهندي. الالبوم ما صار له اسبوعين تقريبا نازل، وحقق مشاهده عاليه. صار اسبوعين وصل الى 1.5 مليون. فبعدين تفاجأت ان الالبوم انحذف من اليوتيوب. وكان السبب ان انت ما جبت نسبه مشاهده، فاحنا ما نبي نستمر معاك ونبي نلغي العقد ما بيننا وبينك. لا مو هذا. شنو كان الكلام؟ لا مو هذا السبب يعني. ما الاسباب ما ادري. الاسباب ممكن عند روتانا، ما ادري. اتوقع انه مو على نسبه المشاهده، بالعكس ان انا حققت مشاهدات موجوده عندي. هذه الحقيقه انك انت حققت يعني. غريب انه يكون هذا السبب، يعني سبب غير مقنع. لا ما اتوقع. هو سبب
ما ارسلوا لي سوري فسخ عقد. ولا بحثت انت؟ ولا بحثت خلاص. وانا تكلمت وايد. طبيعه فيصل الراشد. اي يعني بالضبط. فانا مو موقع وياهم اساسا، انا معطيهم البومي توزيع فقط. عمري ما وقعت مع اي شركه. كل البوماتي اللي 11 البوم من انتاجي و12 سنجل من انتاجي. من ال 96 الى 2017 كلها من انتاجي. 2018 البومي سوري كلها من انتاجي. اعطي الشركه هديه البومي وينزلونه ويوزعونه هم. يعني مو معقول انا اروح اوزع بنفسي والسيديات واسوي يعني خلاص انا غنيت بعد شيء اعطيني الشركه خلاص. صحيح. طيب ايش راح تسمع جمهورك السعودي؟ نبيك تخصهم بشيء على ذوقك. والله شوف الجمهور السعودي بغني له 3 اغاني، لان عندك اهل جده زي معك اللي هم اهل الحجاز وبليك اي، وعندك اهل نجد وعندك اهل الشرقيه، عشان لا تزعل احد يعني نسوي ريمكس يعني. عاد انت فنان وملحن يعني مو صعب عليك. لا هو المقامات بس ان شاء الله يعني ما ادري، بس ممكن اوقف شوي. طبعا اكيد. توقف مازوره واحده. مازوره اي بس مازوره، لا مازوره ونص. يلا توكل على العين صامت عن جميع المزاين، والقلب عيا ما بغيرها النجد. ملا الأصيل إلا بنت الأصيلين، الله يقطع عشقة ما لها جد. العين صامت عن جميع المزاين، والقلب عيا ما بغيرها المجد. ملا الأصيل إلا بنات الأصيلين، الله يقطع عشقة ما لها جد. إن صنتها تحطك بداخل العين، ملا الوفاء. تعطيني مازوره؟ يا هل جدة يا هل جدة غرامي زاد عن حد ذبحني، واحد فيكم خذ قلبي ولا رد. يا هل جدة غرامي زاد عن حد ذبحني، واحد فيكم خذ قلبي ولا رد. ذبحت قلبي والمشاعر حية، فديت من هو لابس البوشية. من شفتي زولة قمت ادور قلبي، ردوا لي قلبي يا اهل الشرقية، ردوا لي قلبي يا اهل الشرقية. يعطيك العافية. الله يسلمك. يعطيك العافية. الله يسلمك. فيصل نروح حق نجاحات المطربين الشباب معي، بما انك بلشت في عمر يعني شاب وعمر صغير، هل تشوف نجاحات الشباب حاليا نفس النجاح اللي انت خذيته في بدايتك؟ طبعا نفس النجاح اكثر.
بالعكس انا قاعد اشوف ما شاء الله جهود ما شاء الله، وفنانين ما شاء الله قاعد يطلعون مبدعين. واصلين لي نفس النجاح واكثر من نجاح. الفرصه زادت لان السوشيال ميديا تحرك. الفرص مثل ما قال الدكتور زادت ما شاء الله، يعني الانتشار صار سريع، وقاعد اشوف انه في عطاء، قاعد في فن، في اشياء، في منافسات شريفه. صحيح. يعني منافسات يعني انا اللي قاعد اشوفها ما شفتها اصلا في التسعينات، ما شفتها. فاللي قاعد اشوفه انا جدا ما شاء الله رائع. وفنانين الشباب اللي طالعين حاليا. من يعجبك منهم؟ والله كلهم صراحه، كلهم يعني كل واحد له يعني قاعد يقدم فن معين ولون معين. بالعكس كلهم يعني. ليش نسمع انتقادات؟ الشباب خربوا الفن وضيعوا هوية الفن الكويتي أو الأغنية الكويتية. يعني من منو تسمع انتقادات؟ يمكن من الكبار الفنانين، النقاد، أصحاب المدارس القديمة. والله أنا ما سمعت يعني النقد هذا يعني. والله احنا أكثر اللي بناهم عندنا في الاستوديو في عسيف انتقدوا يعني بشكل لبق طبعا الفن الآن. يعني هوية الأغنية الكويتية قد تكون اختلفت، يعني قبل كان الستايل دائما ما يكون الستايل الطربي أكثر، كل شيء حاليا اختلف. اللون صار مختلف. صحيح. المعايير كلها اختلفت، مو بس يعني كل شيء اختلف، مو بس الفن. يعني الآن حتى يعني في التطور اللي صاير خلانا نختلف احنا كأشخاص. بس في تطور يكون ايجابي مثلا نحو التقدم والرقي. في تطور يخرب. انا اللي قاعد اشوفه تطور ايجابي يعني. انا اللي قاعد اشوفه كله تطور رايك انه يعني جيد؟ لان الحين يعني وين قبل احنا لما تتكلمين عن نوكيا مثلا يدز لك مسج احد جزء من النص مفقود. صحيح. تقعدين نص ساعه على ما اطلع عندي بشوف شو اللي مكتوب ايش كاتب اخر شيء. هذا شيء وهذا شيء السالفه. فالحين كل شيء في الواتساب تدشين وخلاص خلصنا بس انتهى الموضوع. بس شوف هذا شيء وهذا شيء، يعني انا بقول لك شغله، يعني يمكن في يعني الفن مرتبط في التراث وفي الثقافه للدوله نفسها والديره نفسها. الهويه يعني قصد الشيء. الهويه بشكل عام. وهم يعني تعرف انت ثقافه الدول من مهمتره من نوع من انواع الفنون، هو تعرف ثقافه الدوله من فنها. يعني معروف مثلا السامري، تدري ان السامري كويتي مثلا. الحين ماكو شيء بالفن الحالي ممكن يعني هذا كويتي. الحين خلاص انا قلت لك هذا خليجي بس. هذا خليجي بس انتهى، ما في شيء اسمه كويتي ولا سعودي ولا خلاص وسعت الدائره الان. خلاص حتى المسلسلات الحين خلاص مسلسل خليجي. قبل كانت مسلسلات كويتيه، الحين ما في كويتيه. بالضبط صح. خليجي. بالضبط. انت يعني تتكلمين عن الهويه موجوده ولكن غير واضحه. انا اقول لك مثلا احنا بالاعراس اذا بنغني بالاعراس ما تسمعيني اغني الاغاني هذه. ما يطلبونها اصلا يعني. يبون شيء نقازي، شيء سريع. لا هويه، يبون هويه، يبون السامري، يبون الخماري، يبون العرس خلاص ما تغيرت. هذا هو العرس من الستينات والخمسينات. هذا هو وهويه العرس هذه غير ظاهره يعني غير واضحه. ممكن تشوفها بالسوشيال ميديا او شيء، حفله الفنان الفلاني، شوف انت لما يغني كل الطلبات اكيد من اهل العرس، السامري والخماري والاشياء وهب السعد ما هب السعد واشياء. ليش ما تغيرت هذه الثقافه؟ غريبه يعني ثقافه الاعراس بشكل عام. والله شوف انا اقول لك شيء، انا يعني واحد من الناس ما اغني اغاني يعني لازم حتى في العرس اتقيد بالزي الكويتي يعني الكويتي يعني او الزي الخليجي. فمستحيل تشوفني انا رايح عرس وبغني بعرس لابس جينز وكذي، مستحيل. ليش؟
يعني بدون لا تسالني ليش، اكيد ان يعني عروسه مناسبه رسميه لازم يعني يكون اللبس رسمي. لا انا اتكلم عن ليش ما تغيرت الهويه. اوكي. اي يعني ولا راح تتغير. لان هذا شيء خلاص. هذا من العادات خلاص والتقاليد. بالضبط، يعني هذا خلاص انتهى الموضوع. ان هذا هويه العرس الخليجي او العرس الكويتي. ما راح تتغير. شو اللي خلاك تلجأ انك تكون من الفنانين اللي يحيون اعراس؟ يعني في بعض الفنانين يقول انا بعيد عن هذا الشيء، ما احب هذا الستايل، ما احب ان انا اغني في المناسبات وغيره، ممكن هو يأثر في جمهوري، اغني اغاني مو اغانيه. يعني يمكن راح نتكلم بهذا المحور بشكل اوسع معك فيصل من بعد هذا الفاصل. نرجع فيصل حق محورنا، محور شو اللي خلاك تتجه لي انك تحيي عرس، تغني؟ في بعض الفنانين يبتعدون عن هذا المجال، ما يبون او يتحفظون يعني. والله انا الطلب يعني اكيد، يعني لما انطلب في افراح او عروس اكيد اني انا ما راح يعني. والمردود المادي جيد؟ يعني هم تنظر له اكيد. اي طبعا كشغل. اي يعني كمدخول كاجر لا جيد يعني. مساله اللي ما يغني، انا ما ادري بوجهه نظري يعني ممكن يكون في عنده ضعف في اللايف. يعني فنان مو متمكن اللي ما يغني عرس او ما يقدر يغني عرس. هو مو مساله متمكن، يكون عنده ضعف في البلاد. يعني ممكن في اوكي في اصوات متمكنه ولكن ماكو ثقه شوي. لا شوف، مو ماكو ثقه، انا اقول لك شغله يعني، خليني اروح لك على جانب فنانات. يعني مثلا فنانه تقول انا ما اغني بعرس، انا مو طقاقه مثلا، هو ما لا هو ليش قاعد يربطونها بشيء كأنه قاعد يعطي صوره حق الفنان؟ بالعكس انت قاعد تحيي، قاعد تشارك الناس افراحهم. كبار الفنانات غنوا باعراس وما زالوا يغنون باعراس. وبعدين يعني على فكره يعني كلمه طقاقه ترى انا ما اعتبرها مسبه يعني او لا بالعكس يعني، او انها كلمه سيئه. ما هي سيئه بس يعني تقليل من قيمه الشخص. لان يعني المتعارف ايام قبل الطقاقه هي مو صاحبه صوت جميل، هي تطق الطار وتحيي العرس بهذه الايقاعات، وغناها على قولتهم مش حالك، لكن هذا اللي موجود قبل. بالضبط صحيح. انا ما احس يعني احس ان في يعني طقاقات على قولتهم. انا ما اسميهم طقاقات، اسميهم فنانات واسميهم نجوم. بس في يعني في عندهم خصوصيات، يعني ممكن صحيح. ما يبون يظهرون او صحيح. ما يبون يطلعون، او في اشياء تمنعهم. برستيج. لا غير برستيج، في اشياء تمنعهم يعني يعني اسره او شيء. صحيح. ما ادري عاد. المهم بس انه والله العظيم من اجمل الاصوات النسائيه اللي سمعتها. طيب فيصل، يعني خلينا نرجع مره ثانيه حق السي في، وبما انه يعني قلنا احنا سنه ونص ما شاء الله انت يعني غبت، فاكيد انت محضر شيء لازم يكون قوي حق الجمهور وحق الناس اللي ناطرتك، فشنو محضر؟ شنو جديدك راح يكون؟ والله جديدي انا قاعد اسوي الحين، قاعد اطبخ ان شاء الله، بس باقي الملح والبهارات البهارات الاخيره ها. للحين ما اكتمل يعني. جميل، يعني في شيء بخلي مفاجأة ان شاء الله يا رب. في ان شاء الله، وخلصت ان شاء الله يعني تقريبا 70% من العمل. وهو من كلمات الشاعر منصور الواوان، سوري منصور الفضلي، ومن الحاني واخراج المخرج علي السلطان. يعني انت مره واحده طقه واحده اي تصورها وتغنيها لان سنجل، الموضوع سنجل. صحيح. فخلاص لازم خلاص تخلص تصوره وتضبط اموره. فيصل الراشد، كل الشكر على وجودك معنا اليوم. استمتعنا معاك والحديث معك انا اللي استمتعت معاك. الله يطول عمرك ويسلمك. احنا
يمكن وصلنا إلى ختام حلقتنا. صحيح. ونبي نخلي طبعا الختام عندك أنت بأغنية تخصنا فيها على ذوقك وش اللي تبيه. حاضر. احنا نقول لمشاهدينا تصبحون على خير. انتهينا من هذه الحلقة وهي حلقة نهاية الأسبوع، نلتقيهم إن شاء الله يوم الأحد القادم. يوم الأحد إن شاء الله. تصبحون على خير. يا رب. ختام عندك فيصل. طبعا هذه أغنية من ألحان ملحنة بنت الكويت. كلمات الصلال. هذه من الألبوم الأخير. تونا بحداد المفارق، ما مداك تحب غيري، ما دريت انت بعلاقة وانا احسبها ظروف، وانا عني عذرتك كثر الله صدق خيري، كان واقف عند بابك للأسف ما كنت أشوف. تونا بحداد المفارق، ما مداك تحب غيري، ما يهمني صدقي فعلا انكم صرتوا حبايب، اللي قاهر قلبي كنتوا تلتقون ان صرت غايب. ما يهمني صدقي فعلا انكم صرتوا حبايب، اللي قاهر قلبي كنتوا تلتقون ان صرت غايب، وانا عني عذرتك كثر الله صدق خيري، كان واقف عند بابك للأسف ما كنت أشوف. تونا بحداد المفارق، ما مداك تحب غيري، تونا بحداد المفارق، ما مداك تحب غيري، ما دريت انت بعلاقة وانا احسبها ظروف، وانا عني خلصنا خلصنا على الهوا احنا.